السلام عليكم ورحمة الله. متابعيني في كل مكان، أهلا بيكم، كل سنة وانتوا طيبين. النهاردة إن شاء الله هعمل معاكم وصفة كيكة الجزر اللذيذة جدا، من أروع وأسهل وأجمل الكيكات. طعمها تحفة وريحتها جميلة ولونها جميل، وهتعجبكم إن شاء الله، لازم تجربوها. إذا أول مرة بتشوفوا القناة، ياريت تعملوا سبسكرايب وتشغلوا الجرس عشان توصلكم رسالة كل ما انزل فيديو جديد. انا جربت وصفات كتيرة لكيكة الجزر. دي انجح واحلى وصفة وصلت لها. وكيكة الجزر بيليق عليها جدا ان احنا نحط معاها حوالي نص كوباية من الزبيب او نص كوباية من عين الجمل المكسر، بتبقى حلوة خالص. لكن النهاردة ان شاء الله احنا هنعمل الوصفة الاساسية اللي هي بدون اي اضافات. وكيكة الجزر من الكيكات اللي بيليق عليها جدا برضو ان احنا نحط لها كريمة من مصنوعة من الكريم تشيز. بس ان شاء الله في فيديو تاني هنعمل وصفة الكريم تشيز فروستنج، وهنحشي بيها كيكة الجزر ونزينها بإذن الله. لكن أنا لما بعمل الوصفة في البيت للأولاد، يعني مش في مناسبة أو حاجة زي كده، بكتفي بس بإن أنا بحط على الوش شوية سكر بودرة وبقدمها بالطريقة دي، وبتبقى لذيذة جدا وبسيطة وسهلة جدا إن شاء الله. هنبتدي نجهز المقادير مع بعض. عندنا 4 بيضات في حرارة الغرفة، وعندنا كوباية من الزيت، عندنا كمان 2.5 كوباية من الدقيق، ده دقيق منخول. عندنا 3 كوبايات من الجزر المبشور، يعني حوالي 3 جزرات كبار. عندنا كوباية من السكر، انا عيرته وبعدين طحنته. عندنا تلت كوباية من اللبن، وعندنا باكو بيكنج باودر او حوالي معلقتين صغيرين، ومعلقة صغيرة من بيكربونات الصودا بيكنج صودا، ونص معلقة صغيرة من الملح، ومعلقة صغيرة من القرفة. في البداية هنجهز المكونات الجافة مع بعض. هنضيف البيكنج باودر والبيكنج صودا ونص معلقة الملح ومعلقة القرفة على الدقيق، وهنخلطهم كويس مع بعض. بعد كده في بولة هنحط كوباية الزيت وكوباية السكر، هنضربهم مع بعض بالمضرب الكهرباء، وممكن برضو تستخدمي مضرب سلك يدوي. احنا هنا هنحاول ان نخلي السكر يدوب مع الزيت، هو يعني مش لازم يدوب تماما، يعني مش هيدوب للاخر، بس هنخلطهم كويس مع بعض. بعد كده لازم ننزل السكر الى جوانب البولة عشان الخليط كله يبقى متجانس، مبقاش فيه حبيبات سكر مش دايبة. بعد كده هنضيف البيض على خليط الزيت والسكر. برضو مش هنحط البيض مرة واحدة، ولكن هننزل بالبيض واحدة واحدة. هنا حطيت اول بيضة. هتلاحظي ان الخليط تخن وتقل كده، بس ما تقلقيش خالص، احنا هنستمر في وضع البيض، وبعد شوية هتبصي تلاقي ان الخليط هيبقى متجانس. نحط واحدة واحدة ونضرب. هتلاحظي ان الخليط بقى انعم. هنبتدي نضيف المكونات الجافة. هنحط الدقيق واللبن بالتبادل، فهنبتدي بتلت كمية الدقيق الأول وهنخلطها.
طبعا احنا في الكيك اول ما نبتدي نحط الدقيق مش عايزين نضرب ضرب جامد او نطول في الضرب. احنا بس هنقلب بخفة لغاية لما يختلط. بعد كده هحط نص كمية اللبن وبعدين تلت كمية الدقيق وهكذا. نقلب بخفة وعلى سرعة مش عالية. هنضيف بقية اللبن وهننهي بباقي كمية الدقيق، التلت الأخير من الدقيق. لازم برضو ننزل أي دقيق أو يعني يكون من بالبولة ونتأكد برضو إن مفيش أي دقيق مترسب في القاع عشان الخليط كله يبقى متجانس. احنا كده خلصنا. هوريكي سمك العجين بتاع الكيك بيبقى ازاي. بتأكد ان مفيش اي دقيق في الجوانب او القاع وان كله متقلب كويس. وده السمك بتاع الكيكة بتاعتنا. في المرحلة دي هنضيف الجزر المبشور. ممكن برضو في نفس الوقت نضيف الجوز او الزبيب. هنقلب بخفة لغاية لما يختلط الجزر. انا مجهزة صينيتين مقاس 24. دهنتهم بالزبدة ورشتهم بالدقيق وهقسم الخليط ده على الصينيتين. بياخد سوى يعني وقت في السوى اقل لما بحطها في صينية واحدة كبيرة. وبعدين بيطلع سمكها مناسب لان انا لما بعملها في البيت زي ما قلت للاولاد برش بس على الوش سكر بودرة، فما بحبش سمكها يبقى كبير قوي. لكن لو هحشيها هقسمها وهحشيها ممكن اعملها اخبزها في صينية اكبر. حرارة الفرن بتبقى 170 درجة. بسخن الفرن قبلها بربع ساعة. لو عايزة الصينيتين يطلع مقاسهم بالظبط قد بعض ممكن تستعملي ميزان وانتي بتقسمي الخليط على الصينيتين او كوبايات معيارية وتحطي نفس الكمية في الصينيتين قد بعض. هنساوي الوش بتاع الكيك بالسباتيولا. بعد كده برفع الصينية واخبطها على الكاونتر عشان اي فقاعات كبيرة للهواء تطلع زي ما شفنا. بعد كده بدخلها الفرن حرارته 170 درجة. لما بختبر الكيك بعود خشب ويطلع نضيف فيبقى كده الكيكة بتاعتنا جهزت. تقريبا اخدت نص ساعة في الفرن. ده شكلها بعد ما طلعت. هسيبها تهدى شوية وبعد كده هقلبها او هطلعها. زي ما انت شايفة طرية كده جميلة جدا، من الكيكات اللذيذة فعلا. وانا بحب ارش عليها السكر بودرة وهي دافية علشان بيلزق وبيمسك عليها يعني.
كيكة طالعة ما شاء الله في منتهى الجمال وطعمها رائع. اتمنى تجربوها تقولي لي رأيك في التعليقات. اذا عجبتك الوصفة ما تنسيش تعملي لايك وشير مع اصحابك علشان يجربوها. بألف هنا، واشوفكم الفيديو الجاي على خير بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله.